تشوف هذا، تشوف هاي الحاوية شنو ثقيل جدا، حمولات ثقيلة. هاي القياسات مالتها للحمولات. شوف شقد بالاطنان، شوف شقد بالكيلو. باعها شنو باعها. انت فرحان سايق لك اكتروز 18 طن السنوية مالتها، فرحان سايق لك اكتروز 18 طن. مو شرعونيه مالتكم، لا مسوي له مطبخ، لا مسوي له هيج. هاك شوف الحاويه ايش قدها، شوفها pick up pick up خبر. باعها شنو هو ال pick up؟ فورد Super Duty. هاك اربع تايرات من اللي ورا صينية، 6.7 power stack من فورد. خبر لو ما تخبر. او الارتفاع بارتفاع التريله العادية. يلا اريدك هسه شنو تشوفني البيك اب الالماني، البيك اب الالماني ومدى قوته والعدة يصيح باد اقطع.